مباراة دهوك والزوراء، دوري نجوم العراق، مباراة نار نار وشرار، من المباريات اللي مستحيل تتعادل او تخلص 0-0، يعني نتيجة سلبية. راح تصير نار، راح تستمتع بهاي المباراة. خلينا نشوف من بطل هاي المباراة ومن الافضل. الزورائية، روح. الله الله، والله حلوة. شو شنو هاي؟ لا عرضية لا شوطة قوقية، والله حلوة، خوش مرتدة. غازي المنتقل. حلوة. روح ابراهيم غازي. يبحث عن زاوية للتصويب. شوت. ابراهيم يصوب لكن بعيدة تماما. شنو باتجاه الشوطة؟ المدرجات. يلعب الكره، يلعب الكره براسيه، يحافظ على الكره. الله، والله حلوة. الاشتياوي. روح الاشتياوي. يحاول داخل منطقة الجزاء. شو؟ البحث عن التمرير، يمر الكره. شو؟ الله. صالح والانقاذ والمحاوله. ويا. بداية كبيرة من البرازيلي، تابع الكره المرتدة من فريق بعدي، والله حلو، واحد. الذي صوب الكره، نعم هنا. هاي هنا. التصويبه الاولى من توبيو. والله عمي محمد صالح. رد الكره. والله كفو، عرض. علي محسن يلعب الكره العالية باتجاه حسن عبد الكريم، هل يلحق بالكرة؟ صعبة جدا، صعبة جدا. شنو جاي يسوون الزوراء؟ والله ما ادري، انهاء كلش، كل شيء ماكو. شو بالانهاء؟ الكره لا ركلة، هذه جماهير دهوك. الله، شوف جماهير دهوك ببغداد حاضرة وتؤازر ناديها. الله الله على الجماهير الوفية. تحية طبعا، تحية خالصة إلى جماهير دهوك. يا أخي لازم هيك اكو روح رياضية، جماهير تحضر حتى يصير للنادي حافز، يصير يعني منافسة حلوة، حتى الفوز يصير بطعم، والله العظيم. يلعب لعلي محسن، علي محسن تمريره لابراهيم توميو لكن صعبة. اما انهاء ما صعبة على عندهم. النيجيري، صعب انهاء على ماكو. النيجيري الذي سبق واللعب. الانهاء ماكو. يعني عطفا على الظروف التي مرت بنادي الزوراء، ولكن نادي حلوة، الزوراء روح. نعرف تماما نادي لديه الله. الجمهور الذي يقف معه. دفاع قوي، كلش قوي دفاع دهوك. لا لا، الزوراء صار ساعة، والله العظيم باصات، روح. هذا بيتر، هذا بيتر. الله، لعيب. شوف بيتر، شوف التيكي تاكا دوكية، والله حلوة، هجمة منظمة، الله. هذا ماجد ماله، هذا الاقرع، شنو هذا؟ فرق شعبية ما خليه يلعب. لا لا لا. والله العظيم. هارون احمد، تمرير الكره. لي، والله غلط. حاول كرار نبيل، كرار نبيل، هل يصوب؟ تصويبه. اوه، والله لو لاعبها التوميو افضل ولو شوي خطرة. كرار نبيل الذي قاطع الكرة. يا اخي مشكلة الخبرة، مشكلة. هسه ولو لاعبها وعدى وصوب لكن تصويب تمرد. والله كان افضل لو لاعبها. مرت مرت. ها، مرت وذهبت الى الخط. جاجاكو. كيفن جاجاكو. الى هارون، هارون يحاول المرور، استلام للكرة وهناك خطأ لهارون. هارون ولا يفقد الكرة. مرت، والتعادل السلبي لغاية الان ما بين الفريقين. باشق عبد الله يحاول. والله خذها باشين، حلوة. لعب الكرة، يحاول كرة خطأ. ال ولك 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 ولك، والله بطل جلال، والله قلت جول. جلال حسن، اي تألق من جلال، اي تألق. والله بطل. شوف شوف مرور باشينج، الله الله يا باشينج، هذا شو ما جابه، والله جلال بطل عمي. في مرة أولى وثانية. شوف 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 مرور باشينج، إبراهيم غازي. شوف هاي. أم كيف أنقذتها يا جلال الله. حسن. والله بطل. أي هجمة ضاعت، أي تألق لجلال. وعلى زين زين، والله بطل جلال، رقم ترى مصاب هو. على أوه. تغطية بالارتداد. العبها. الكرة العكسية. والله ستندمون على تضييع الفرصة يا دهوك. من أمام هارون لكن شنو يا اخي؟ والله انهاء ماكو، ما عندهم الزوراء انهاء. هاش كم فرصة. شوف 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 هارون والراجع، والله بطل هارون، والله يستحق منتخب. وضعت من لوكاس، وصلت لعلي محسن، هل يصوب علي؟ شوت علي محسن. حسن عبد الكريم. قوقي عرض. الكرة داخل منطقة الجزاء، يلعب لكرار نبيل، كرار نبيل شاد الضغط. حلوة. خلص الاول والثاني. أوه. عادت لعلي محسن، تصويبه، يركض الكرة في ما الزاوية البعيدة. انهاء العدة الزوراء معدوم نهائيا، معدوم. وعدت من امام الافواري، مرة لكرار نبيل، كرار نبيل لعلي محسن، علي محسن تصويب. اوه. من فوق العارضة. شوف شوف شوف. علي محسن. الله. تصويبة بس لو شوي من زاوية ناصية. صعبة جداً. لو لكن شوي ناصية. حاول في هذا بيتر. بيتر قرقيس عمي المهاري، شوف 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 تمركز، الله الله الله، شوف مسيطر بكل اريحية. الله، هارون، بيار ابو بكر، الله، باشنج، حلوة. الله. وما زال باشق عبد. راحت راحت. هناك تصويبه. حلوه، الله الله الله، فيكتور جورجيس. الا ان بيتر جورجيس. الله، فيكتور جورجيس عمي، ويسي ويسي، صدق لاعب محترم يا اخي، والله يستاهلون، والله العظيم الصراحة يستاهلون. يدهم يا اخي على هذا التضييع، وماكو اي نهاية بالهجمات مال الزوراء. بيتر جورجيس. الله الله الله، احنا قلنا لكم ويا الافضل، هجمة حلوة مرتبه من البداية من الوسط. شوف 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 شوف، هاي هنا اول وحده راحت، رجعت هنا باشنج، والله ذب عليها. حلوه، هنا اول شوطه راحت، والله جلال بدع بالصد، بس شو يسوي بعد؟ دفاع الزوراء ماكو شيء. ها شوف شوف هاي الشوطه ها. شوف شوف هاي الشوطه، والله قويه، صداها جلال. الله الله الله، فيكتور جورجيس والله يستاهل. حلو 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 دهوك، حلو حلوة، لعبة كلش حلوة. الله الله، هجمة حلوة مرتبة. يعرفون تماما. شو يسوي له بعد؟ شو يسوي له؟ بطل بطل سيد جلال، والله بطل. شو يسوي له؟ صد، بس شو يسوي؟ لا اكو نهاية من الهجوم ولا اكو دفاع عدل. غير راضي تماما على الخط الدفاعي الذي طبعا لم يكن بافضل احواله. في اكثر من مناسبة شاهدنا خطورة واضحة لمصلحة نادي دهوك. بيتر جورجيس يسجل الهدف الاول في الدقيقة 35 طبعا، واتكلم عن هدفه السابع، نعم سابع اهداف بيتر جورجيس. حلوة. نعم، سابع اهداف لبيتر جورجيس. والله راح. اللاعب المتميز لمصلحة نادي دهوك، مثل ما ذكرت في بداية اللقاء يقدم مباريات كبيرة، وهنا خطأ زيد ثامر يحتسب ما بيه شيء. الخطأ بعدما نعم تأكد من اللفظ. نعم، الحكم دائما دائما بروتوكول الفيفا يقول، تكلم عن قانون في التغطية العكسية كمدافع يمين هنا. روح تومي. كمان توميو، صراع برازيلي نيجيري هنا. تومي في اليوم ملعب هواي الزوراء. فقد، شنو هاي؟ لا يا توميو، لا تفقد اعصابك، لا تفقد اعصابك. تحرك والله. وهناك بطاقة صفراء. بالضبط، ما اعرف شنو اليوم، مو زين هو توميو، هواي ضيع فرص. بطاقة صفراء. والها ما عنده. توميو. محمد. نعم. محمد والله. لا تفقد على الفريقين، على المدربين، حتى على الجماهير. شوف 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 شوف. اللقطة نعم، زائدة كانت منك يا ابراهيم توميو، خلاص خطأ وتحدث هكذا. والله طق راشدي. اللقطة الأخيرة من ابراهيم توميو. بس هو هذا كضاء قوي. النيجيري والبرازيلي، خلاص يحدث كل شيء في كرة القدم. هم رجعت طقه. وهناك خطأ، هناك خطأ لابراهيم توميو. هم رجع كضاء البرازيل نفسه بيه دور احمر والله. المطالبة بالبطاقة الصفراء ومهارة البطاقة الصفراء. نفس الهجمة كلش كلش، نفس خلص يعني اللعبة والفاول. هذا البرازيل لوكاس. نعم. ندوك؟ ندوكي. هل يستحق البطاقة ما ادري الصفراء شوي ما مبين على هذا. هذه اللقطة من قبل لا يعني مشكوك بأمره يا اخي، ما ادري الصراحه، مو علي معترض. فاضل. حسن عبد الكريم. أقل من 22. حسن عبد الكريم. حسن قوقي قوقي، اوف بالعرض. القائم. احاي والله حلوه، شوف شوف شوف. شاهد. الله. شاهد. اي كرة. والله أي حلوة. كرة من حسن عبد الكريم ارتدت من حلوة، حلوة، القائم حلوة الأيمن. فوقية، حلوة. واضح الزوراء هنا، حسين فلاح، حسين فلاح مع شتيوي. عزيز شتيوي، حلوة. ومولو موسيز ابعاد الكرة من جديد لمصلحة نادي الزوراء. حسين فلاح يحاول دخل. حلوة والله، عبارة عبره. يمرر الكرة ولا تصويبه. اوه حلوة والله، مرور ولا اروع من حسين فلاح، وين وديته كرار عبد الكريم؟ يلا روح ادخل بيهم، اي بطل. يحاول قوقية تمرير لتوميو، توميو المزعج، مر توميو صوب. حلوة والله، دف الله. نادي فوق. شلون عدل روحه، شلون شوته، والله بطل حسن عبد الكريم. شوف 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 شوف. وبقية الرفاق. بوم، الله الله، والله صاروا خير من توميو. يضع كرة. حلوة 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 والله حلوة. اوف يا اخي، هذا باص والله عجيب. لكن ماذا تفعل؟ ولك شنو جاي يسوي؟ كأنه يلعب 1-2 مع عزيز الشتيوي. والله يا محمد صالح، بس والله محمد صالح والله راد يجي الهدف الثاني من خطا فادح. لم يشاهد ذلك الضغط الكبير. حلوة بواشنج والله باكها. ويقولون عليه ثقيل. زاكري، هل يلعب الكره لزاكري؟ وصل. نعم، يلعبها لزاكري، لكن هناك التغطية حلوة. والكره الخطيرة. الله، ما بيها شيء. 10 اداء، 10 لاعبين. والله شوف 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 شوف، passing assist من passing، هذا الثقيل عندك جيسون. شلون باقى من عندي؟ مرر بالكرة مع زاكري. بانيكا. ما بين زاكري الله. والسويدي، وهل هناك خطأ في هذه اللقطة؟ لكن الحكم كان قريب. ذاك الدفاع حموشي الزوراء شو اسمه، والانهاء ما عندهم انهاء. هارون احمد. روح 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 هارون عمي، والله بطل هارون، والله مهاري. تونس يا هارون. زاكري زاكري. لكن زاكري تعثر بالكرة. حلو حلو حلو، تصير هاي برقة اللاعبين تصير. متقدم الى كيفن. اها، ايش بيهم لاعبيته؟ شكرا لدهوك وشكرا للزوراء على هاي المباراة العالمية. طبعا دورينا بهيك مباريات يبين دوري قوي ويونس الجمهور اللي خارج العراق واللي من غير دولة اللي يحب يباوع الدوري العراقي. بس يا هاي كرة القدم بعد. بالنسبة للجماهير الزوراء تستقبل هذا الشيء، انت ضيعت تستقبل، صح ضغطت لعبت بس ضيعت انت. دهوك استغل الفرص.